توفيت يوم الأربعاء الممثلة التركية جولشاه كوموغلو عن سن يناهز 38 عاما بعد معاناة طويلة مع مرض السرطان، الأمر الذي خلف حالة من الحزن وسط محبيها وجمهورها. اشتهرت جولشاه في المغرب بدور نجلاء في مسلسل ثمن الحب الذي حقق نجاحا جماهيريا منقطع النظير حينها. وأعلن زوج الراحل عن الخبر الحزين من خلال منشور له عبر حسابه الشخصي على موقع التواصل الاجتماعي انستغرام. جاء فيه: للأسف فقدنا زوجتي العزيزة جولشاه بهجة حياتي وأم ابنتنا الجميلة. وتابع: وستشيع جنازتها يوم الخميس بعد صلاة الظهر في مسجد كلية أصول الدين بجامعة تونيزاد مرمرة، سيتم دفنها في مسجد كانليكا.